السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتاتي اليوم بغيت نخدم معكم واحد الموديول اللي هو اسونسيال، اللي كيتعتبر من الموديولات اللي كيتحطوا في الامتحان فان فورماسيون. المهم، باش بلا ما نطول عليكم اخوتي، هاد الموديول هذا خدمته على شكل ريزومي وعلى شكل اسئله. باغتي الاولى ديال الموديول خديتها كوم اون ديفينيسيون ديال كل بارتي، و لا بارتي الاخرى نخليها الكالكول. المهم باش ما نطولش عليكم الخوت، هاد الموديول هذا تيتسمى اورغانيزاسيون شونتي ولا كوندويت دان شونتي ولا بريباراسيون دان شونتي. ماشي مشكل، فيما تسمع هاد ثلاثه الحوايج عرف بلا راه هاد الموديول هذا راه شنو يكون فيه. المهم باش نبداو ان شاء الله، نبداو بلي انترفونون دون ان بروجي. Les intervenants dans un projet كيف ما عارفين maître d'ouvrage, maître d'œuvre, bureau de contrôle و l'entreprise. المهم maître d'ouvrage هو اللي تنقولوا ليه حنايا بالطريقه المغربيه مشكر، و maître d'œuvre هو اما بيرو ديتود ولا لابوراتوار. بيرو دو كونترول هو البيرو اللي تيدير لنا الكونترول والسويفي، هذا تيكون مع لو ماتر دوفراج. لونتربريز سي لونتيتي كي اكزيكوت لي طراف، هي اللي تدير ليكزيكوسيون ديال لي طراف. المهم نوسيون دو سو تريتونس، une entreprise peut sous-traiter une partie des travaux à une autre entreprise via un contrat entre les deux. Le décret du marché public stipule que le pourcentage des prestations à sous-traiter ne doit pas dépasser 50% du marché et ne doit pas porter sur les prestations principales. هاد نوسيون دو سو تريتونس انا نشرحها لكم كيفاش. دابا المارشي ملي تكون لابيل دوفر، تجي واحد لونتربريز اللي تنسميوها حنا الموانديزون، تاخد المارشي، هي اللي كتشد المارشي. دابا الا كان المارشي كبير، عندها الحق انها تجيب اونتربريز اخرى، عندها الحق. تجي اونتربريز صغيره اللي تسوتريتي واحد لابارتي. مثلا حنايا عندنا غادي نبنيو واحد لوطيل، اونتربريز شدات واحد لوطيل، ولكن هي ما عندهاش الاختصاص ديالها في هادشي ديال ليكليغاج ليليكتريسيتي. تقدر تجي اونتربريز اخرى اللي غادي تشدد المارشي هذا من عندها. المهم لو دوكري دو مارشي بوبليك تيقول لك خاص هاد لونتربريز اللي تشد المارشي اللي غادا تسوتريتي ما خاصهاش ديباسي 50% من لي طرافو، وما خاصهاش تمشي لدوك لي بريستاسيون برينسيبال. مثلا فحال لوساتور كدا، هادشي كامل ما خاصهاش تقرب ليه، خاصها تمشي لدوك الحوايج الصغار. Marché public. Un marché public est un contrat entre maître d'ouvrage public, État, commune et un titulaire. Titulaire soit entrepreneur, prestataire, fournisseur. هاد ثلاثة الكلمات هادو كل وحدة كنقولوها على حساب المارشي اللي عندنا. اونتربرونور تنقولوها على المارشي دي طرافو في ليكزيكسيون. بريستاتير دو سيرفيس تنقولوها في مارشي دو سيرفيس، هو المارشي ديتود. مثلا بيرو ديتود تنقولوا لي بريستاتير. فورنيسور راه حنا عارفينو اللي تيفورني لي ماتيريو. لي تيب دو مارشي عندنا مارشي كادر، مارشي ريكونديكتيبل، مارشي الوتي، marché à tranche conditionnelle, marché conception réalisation. ما علينا، هادو لي تيب ديال لي مارشي اللي عندنا. لي كومبوزونت اسونسيال دان بروجي، عندنا لو كو ولا كاليتي ولو ديلي. ديما تلعب لونتربريز على هاد ثلاثه الحوايج، لو كو ولا كاليتي ولو ديلي. خاص لو كو يكون صغير، لا كاليتي تكون كبيره، ولو ديلي يكون في الوقت المحدد. سينو راكم عارفين كي فيها بيناليتي،
غادي يخلص واحد لا بيناليتي. المهم ما علينا. عندنا ناتور دي بري، عندنا بري جلوبال، بري يونيتير، بري ميكس، بري او بورسونتاج. هاد لي بارتي هادو كاملين كنلقاوهم في سي بي اس، كاي دو بريسكريبسيون سبيسيال. كاركتير دي بري: بري فيرم، عندنا بري فيرم و بري ريفيزابل و بري بروفيزوار. المهم بري فيرم définition ديالو: lorsque le prix est inchangeable durant l'exécution des travaux. ما تيتشونجاش في ديك الوقيته ديال l'exécution ديال لي travaux. prix révisable lorsque le prix se change durant l'exécution des travaux. المهم عندنا la révision des prix. La révision des prix est un document comptable qui permet de calculer la révision des prix via une formule précisée dans le CPS. دابا انا شرحت لكم كيفاش هاد لي كاركتير دي بري، لا عطيتها ديفينيسيون ديالهم. انا نشرح لكم وقتاش تيكون هاد بري ريفيزابل وقتاش يكون هاد بري فيرم. المهم بري ريفيزابل عندنا ملي تيكون بعدا مارشي طرافو، ملي تتكون عندنا ليكزيكوسيون ديال لي طرافو تتكون لا ريفيزيون دي بري. ولا في مارشي ديتود خاصو يكون كبر من 4 شهور، يعني واحد ليتود لي ديباسات 4 شهور عاد يمكن لها نديرو لا ريفيزيون دي بري. يعني البري الاولاني اللي حطينا الاولاني مثلا في شهر 1 ماشي هو البري اللي غادي يكون في شهر 5. المهم ما علينا. بري فيرم، بري فيرم تيكون في مارشي د فورنيتور ما تيتبدلش، يعني بداك البري اللي واخا دوز عام عامين 3 سنين ما تيتبدلش. بري باش خديت نهار الاول باش تيبقى. المهم عندنا عاوتاني مارشي ديتود خاصو يكون قل من 4 شهور. مود دو باساسيون، مود دو باساسيون هي كيفاش كيتقبل هاد تيتابروفا هاد سميتو ابروفا هاد المارشي هذا. يعني ملي تتلونسا كيفاش كتلونسا، مثلا كيفاش غادي لونتربريز غادا تشد واحد المارشي، يا اما ابيل دوفر، يا اما كدير كونكور، يا اما بروسيدور نيغوسي. عندنا 3 الحوايج هادو اسونسيال هادو: ابيل دوفر، كونكور، procédure négociée. المهم le but de préparation de chantier pour réussir le projet directement: exécuter les travaux avec le moindre coût, exécuter les travaux suivant les règles, respecter le délai. déjà قلتها لكم: le coût, la qualité et le délai. volet de préparation de chantier. هنا غادي نبداو داخلين نتعمقوا في الموديول، غادي نبداو داخلين نعرفوا شنو تيكون في هاد بريباراسيون دو شونجي. المهم اول حاجه تتكون لوطوريزاسيون، ضروري خاصك واحد لوطوريزاسيون. هي مثلا كيف تتخاد هادي من واقيلا من الجماعه من البلديه. l'installation, hygiène et sécurité, planification, préparation de la main-d'œuvre, préparation de matériaux, préparation de matériel. هادو كاملين تيكونوا في لورغانيزاسيون دو شونتي. المهم هاد لي بارتي كاملين كنحولوهم حنايا على شكل واحد البلان اللي هو غادي نشرحو لكم دابا. بلان دانستالاسيون دو شونتي. بلان دانستالاسيون دو شونتي est un plan d'installation de chantier est une vue en plan qui permet d'illustrer des différents postes sur le chantier tels que. المهم هاد بلان دانستالاسيون دو شونتي بحال جميع لي بلان تتعطيك الديتاي ديال كل حاجه. فهاد لانستالاسيون تيكونوا فيها الكلوتور، لي زاكسي، لي ريزو ديليكتريسيتي، ليزو l'assainissement, les cantonnements, bureaux de chantier, vestiaires, magasins, les appareils de levage, les huma la grue, aires de stationnement, des engins, aires de fabrication, de ferraillage, façonnage, aires de stockage ou aires de fabrication de béton,
اير دو بريفابريكاسيون. هادشي كامل تيكون في داك البلون دانستالاسيون تشونجي. هاد الموديول هذا داير على هاد البلون دانستالاسيون تشونجي. وكيفاش غادي تورغانيزي داك الشونتي، خاصك دير واحد لورغانيزاسيون باش ينجح لك داك الشونتي في واحد لو ديلي محدد. هادشي كامل غادي نصاوبو ان بلون باش نلخصوا هاد الموديول هذا. ولكن قبل ما غادي نرسموا هاد البلون، خاصنا نحسبوا بزاف ديال الحوايج باش نوصلوا لهاد البلون هذا. المهم هاد لابارتي هادي خديتها غير لي ديفينيسيون. المهم هادشي كامل اخوتي بغيتكم تنوطيو، حيت والله حتى تيكون في الاسئله ديال الامتحان، انا كنحلف ليكم بالله. ماشي راه فيا من نجي نحسب لكم ديريكت نبدا نحسبو وكذا، ولكن بغيتكم انا تستافدوا حيت هادشي ديما تابعك. المهم لابارتي الجايه ان شاء الله غادي نحسبوا فيها لاغرو.